اش هذا؟ اش كدير انت تما؟ اش باغي اتاي؟ من الاخر تواضع معنا. ديروا abonner. كي ندير؟ ديروا abonner. يا حنيني. مرة أخرى أقول لكم ديروا abonner. يا للروعه. دعوة مغربية رسمية إلى الجزائر الحبيبة اللي هما خوتنا وحبابنا الجزائريين. اسكت. يا ربي يكون هذا الشيء هذا vrai ويفتحوا البيبان ما بين المغرب والجزائر. انت تسكت ولا ما تسكتش؟ حنا ترغي بزاف علاه. يا عمري مسكين دارها وراه يجي يدلع. راك من نيتك سمعت. تخربق انت. تعجبوني كي تولوا تدلقوا كي من هكا وتشكموا وطيحوا حنان. شكون انت؟ My name is motherfucker. كيفاه؟ والله ما سمعتك. Motherfucker. Hello, motherfucker. صافي واخا. حنا من وين كنا احباب تخربق انت. واشقاء. وعلاش؟ حنا jamais نكونوا احباب مع الكلاب. سمعتني يا شباب؟ اكل فقيرات امك. الا بقيتي كتهضر بحال خويا غنعاودك الختانه. وسأقول لكم بلغة الحيوانات واحد القرن هما تسواو. هاد الارض هذه اللي راكم تحوسوا عليها تتحل. هذه ارض الرجال اللي ماتوا اللي راكم تضلوا تعايروا فيهم وديروا les filtres تاع الجماجم نسيتوهم. صاي دروك اكتيفيتو mode حنانه وليتو تطلبوا في السماء تدعي في ربي وكاع حتى دعوتك من ال plafond ما تفوتش. هذه من هذيك الشومبرا اللي درت فيها فيديو ما تفوتش غير كونك هاني. حتى غدوه الدولة الجزائرية. يا هضرتي بزاف وما قلتي والو. فس فس حصارس فس فس حصارس نعل صرك. وتقبل السماح تاعكم. الشعب ما يحلش الحدود هذه غير كونك هاني. وزايد قال لهم خوتي في الفيديو ما بغيتش نكملها parce que طويل. قال لهم ماذا بيا تحل الحدود نمشي الجزائر ندير projet تاعي. تخربق انت. اش عندك التيواوا فيك العادة الشهرية. الجزائر راك حاسبها المروك اللي يجي يدير فيها projet. راك غلط عينيو. يقعد في يقول لك راك غايو خلي البيبان مبلعين. جا من l'arrière. هذا راه همه وشان، هذا راه راجل، هذا راه حاجة كبيرة هذا. parce que هذه قلتها لك ونعاودها لك، ارض الرجال اللي ماتوا عليها اللي راكم تضلوا تعايروا فيهم. وحنا كشعب جزائري jamais نديروا يدينا في يد الكلاب. سمعتني يا الشباب؟ قويتي بزاف ربك بزاف. لا يا ربي زين زين. اش هذا؟ اش كدير انت تما؟ اش باغي اتاي؟ من الاخر تواضع معنا. ديروا abonner. كي ندير؟ ديروا abonner. يا حنيني. مرة أخرى أقول لكم ديروا abonner.